السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمهاتي الغاليات، خواتاتي الزوينات، يا أحلى متتبعات، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معي فيديو جديد على القناة. اليوم غادي نشارك معكم واحد الخريجة، وبديت معكم فيديو من هنا وأنا كنحضر باش أنني نخرج. مهم وجدت داكشي كامل اللي غادي نديه معايا. اليوم غادي نطيب تما واحد الطاجين ديال اللحم بالبصله والمشماش والبيض صافي مسلوق. هادشي اللي غادي نوجد، وقلت نشارك معكم بعض اللقطات من داكشي كامل اللي درت، وغادي نشارك معكم الشلاضه اللي قلت لكم ديال لي بات ديال المقارونيه فيس اللي قلت لكم في اخر فيديو حطيته. راني كنديرها بواحد الطريقه اللي هي زوينه وسهله وبسيطه، راني مهم في المتناول وبابسط مكونات، وكندير واحد المايونيز اللي هو زوين. قلت لكم راه نشاركو معكم في الفيديو الجاي. هو هذا الفيديو هذا باش غادي نشاركو معكم ان شاء الله، راه سهل بزاف بزاف وغادي يعجبكم ان شاء الله، و كيصدق يعني 100%. المهم كيف تشوفوا هنايا راني قطعت البصله على دوائر ودرتهم في ديك درتها في ديك التشوبينه باش نجمع كيف قلت لكم المسائل ديالي كاملهم وننظمهم ونحطهم في واحد شويكشه هكذا شاكوشه. قلت لكم شويكشه، المهم شاكوشه. المهم هو الميساج يوصل. المهم نجمعهم في واحد الشاكوش صافي وتكون يعني ساليت شغلي وقضيت كلشي. نمشي للثالث تما وغادي نردو فوق الطاجين فقط ونشعل الفخار. هادشي اللي غادي يبقى ليا. المهم هنا كيف تشوفوا هنا عندي اللحم ديال البكري، ودرت ليه شويه من التوابل، شويه د القزبر، شويه د المعدنوس، شويه من سكنجبير، تحميره، لا عفوا ما درتش تحميره، سكنجبير، الخرقوم البلدي، ودرت شويه ديال البزار والملحه. دائما كنساها ما عرفتش دائما كتوقع ليا الملحه، ما حيت واقيلا ما كايناش في ديك القريعات الصغار، داكشي علاش كنساها. المهم مشيت حتى جبتها ودرت شويه ديال الملحه، شويه ديال زيت النباتيه صافي. غادي نحطها من فوق ديك البصله باش نيت تشرب لينا ديك البصله طيه العطريه وديك التتبيله. يلاه غادي تطلق فيها ديك اللحم، داك الماء اللي فيه العطريه صافي. غادي نسد عليها وغادي نخليها هي على جنب، وغادي ندوز باش نوجد معكم المايونيز اللي قلت لكم. هنا بالنسبه للمايونيز كنحتاج فيه 2 بطاطات مسلوقين في الحجم الصغير، الا بغيتو ديروا غير وحده، وكل حجم ديالها كبير شويه. الا بغيتو كميه اللي هي كثيره، المهم انا بغيت كميه اللي هي كثيره، داكشي علاش درت 2 بطاطات، وعندي شويه من المعدنوس، ودرت 2 فصوص ديال الثومه كبار حكيتهم، شويه ديال البزار وشويه د الخل، وضفت عليها 2 فرماجات و2 بيضات صافي. وغادي نطربهم بالميكسور بالخلاط المولينيكس، وغنبدا نضيف الزيت شويه بشويه تدريجيا. نتوما كيف تشوفوا كنضيف الزيت شويه بشويه حتى كيبان لينا داك الخليط صافي عقد، وحصلنا على الخليط كيف بغيناه. بالنسبه لهذا المايونيز والله الا كيجي بنين بزاف، احسن من المايونيز اللي كيتشرى من الزنقه، لانه كيقهم. هذا لا، هذا تاكليه بالمعلقه وما غاديش يقهمك، يعني فيه واحد المذاق اللي هو زويون. وكيف قلت لكم يعني ما كيقهمش حتى الملوحه، يعني كتكون فيه غير شويه ديال الملحه. انا درت لها غير قريصه ديال الملحه صافي، وكاين الخل. الا بغيتو ديروا الحامض بلاصه الخل راه تقدروا تضيفوها. هنا بالنسبه لهاد القرعه ديال المايونيز ديجا كان فيها المايونيز كيف قلت لكم راه غير ساله ليا. ضفت عليها داك المايونيز اللي صاوبته صافي، وعمرت ديك القريعه خليتها باش نديها معايا. باش اللي بغاه مازال يضيفوا على شلاضه، انا كنديرو، ولكن اللي بغاه مازال يضيف شويه على شلاضه راه كيضيفوا. المهم هنايا عندي بالنسبه للشلاضه عندي هنا الميز، الطون ديال مطيشه اللي كنستعمل، وعندي الكاشير والزيتون الخضر. تقدروا ديروا الزيتون الخضر عفوا بغيت نقول لكم تقدروا ديروا الزيتون اسود، وقلت لكم تقدروا ديروا الزيتون الخضر. المهم انايا جبت هذا ماشي انا اللي جبته، انا سخرته باش يجيبوا لي الزيتون اللي هو مقطع وجابوا لي هذا، يعني خصني ضروري حتى هو نقطعه. يعني قطعته غير دويورات صغار، تقدروا تقصوه مزيان وما يبانش، يعني على حسب الاختيار. وتقدروا كاع تستغناو عليه وديروا داك الكحل حتى هو كيكون زوين، حتى داك الزيتون الكحل حتى هو كيكون فيها زوين.
انا كيعجبني هذا الخضر على حسب اللون، المهم كل واحد الاختيار ديالو. صافي هنايا غادي نصاوب هاد المسائل كاملهم اللي عندي. كيف تشوفوا كنقطع الزيتون ديالي بهذه الطريقه هذه. وديجا انا راني درت لي بات كيتسلقوا، ودرت البيض لان غادي كيف قلت لكم غادي نخضر بالبيض والمشماش. درت البيض والمشماش كيتسلقوا، خليتهم المشماش كيتسل والبيض راه كيتسلق. المقرونيه درت الماء باش يغلى ليا داك الماء، ونضيف عليه شويه ديال الزيت، وغادي نضيف عليه المقرونيه ديالي. صافي هنا كيف تشوف راه كلشي وجدتو. وديك التويشيه فاش كندير السكر واتاي وهذا جمعت فيها في واحد المهم واحد التشوبينه، جمعت فيها شويه من السكر، شويه من اتاي، وشويه من الشيبه، وخدينا شويه من القهوه. انا كتعجبنا القهوه تما المعطره. صافي هنا كيف قلت لكم راه شفتوا البيض والمشماش والماء اللي درت بالنسبه للمقرونيه كانوا لان زربت على الفيديو شويه. صافي هنايا كيف تشوفوا المقرونه من بعد ما طابت ليا، كنديرها تحت الروبيني باش ما تلصقش ليا. كنديرها تحت الروبيني ما بارد، وكنديرها في واحد الشبيكه صافي حتى كتبرد ليا. كنبدا نقيسها هكذا بيديا حتى كتبرد، وكنخليها كتسقطر. ملي كتسقطر كنديرها في المهم شي مول ولا شي حاجه اللي غادي تقدروا تفرغوا فيها كاع المسائل اللي عندكم. انا درت هاد التشوبينه لان بغيت نوض نايضه في بخطره وحده. درت هاد التشوبينه هادي، درت فيها الكاشير، الزيتون، ودرت العلبه ديال الطوماطيشه. صافي وكنضيف عليها المايونيز. هنا كيف تشوفوا المايونيز داك اللي بقى ليا في الكاس ما بغيتش نضيعو، قلت بلاتي نجمع به لي بات من الاحسن. صافي والاخر راني درته في القريعه ديالو. غير نتيه معايا اللي بغاه باش زعما اللي بغى مازال يضيفو يلقاه. صافي هنايا هانتوما كيف تشوفوا كلشي عندي مجموع. وهنايا شدينا الطريق باش نمشيو للغابه اللي كتجي في نواحي الجهه ديال طراس، ما بين طراس وبن سرقه واغرود. مشينا تما كيكون تبارك الله عامر بالناس، كيكون تما تبارك الله العيالات ناشطين مع بعضياتهم، تما الدراري كدا تا هما ناشطين. كاين اللي كتمشي فرقه كدا ديال الفولكلور كتجلس تما تقشب ودير المهم يضربوا شويه وينشطوا مع ريوسهم صحتهم. صافي جلسنا تما تغدينا ودرنا عمرنا كويس ديال اتاي بريريت كاس ديال اتاي، عمرنا براد ديال اتاي، وعمرنا القهوه كل واحد وشنو بغى. صافي هادشي اللي درنا في هذا النهار هذا. خليكم مع الفيديو حتى نوصل ان شاء الله ونصب الطاجين ديالي وتشوفوا لقطات من داكشي اللي دوزت في هذا النهار. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. وطموح الأمجاد سيعلو ويكون له أثر باقي وهنا يا البنات من بعد ما وصلنا شطبنا ديك البلايصه. فاش جلسنا نقيناها ومهم فرشنا داكشي علاش غنجلسوا. هنا الطاجين حلف لا تقاد ليا شحال وانا نضربه معاه نقادو، ولكن جاني عوج ما عرفتش علاش، واش البلاصه ولا شنو. المهم خليته دبس معاه طايت وانا نخليه بحال هكذاك حتى نقاد البلاصه. المهم نرد بعدا الغدا حيت اول حاجه درتها من بعد ما فرشنا البلاصه ونقينا ديك البلاصه. قلت ندير الغدا هو الاول باش يطيب في الوقت. صافي هنايا اللحم هانتوما كيف تشوفوا راه ديجا شرا من تاع كذا كتكون زوينه. ما نقولش لكم هاد الطاجين كي جا والله الا جا رائع البنين، حيت ديك التتبيله بقات فيه يعني بقى مشرمل تقريبا شي ساعتين يمكن د الماء كانا، حتى جمعت الروينه ديالي وجمعت الكوزينه وجمعت نقيت الحاله عاد خرجنا. يعني بقات ديك التتبيله في داك اللحم وديك البصله، هبطات مع ديك البصله حتى مشينا لهاد البلاصه ديال هاد الغابه. وجا داك الطاجين بنين والله العظيم ما شهيتكم سمحوا لي كنعتذر منكم. صافي هنايا غادي نخوي داك المريقه اللي بقات ليا من فوق الطاجين، وغادي ندير ليه المشماش البنات سهيت عليه. المهم تحرق ليا غير شويه ماشي بزاف،
تحرق ليا غير شويه، درت واحد لي سانتيلين كون يشلح سكرغيه وفعرير سكرغيه وفعرير خليت درت واحد ما عرفتش شنو نقول لكم بالعربيه، ما عرفتش درت واحد افضعيت خلطت البيض مع المشماش وصدق المشماش فيه ديك الحروقيه لصقات. المهم لصقات ليا في البيض، معليش. مهم هي المشاركه صافي. هنا الطاجين ديالي راه بدا كيتشحر من بعد ما درت لي داك المشماش، بدا كيتشحر، خليته طاب على خاطرو. طاجين على الفخر ما نقولش لكم يا سلام. ها نتوما الفضيحه، ها هي المشماش تحرق ليا منه، المهم غير شويه ماشي بزاف، غير شويه اللي تحرق ليا، ولكن كون غسلته مزيان غادي تحيد. والمذاق ديالو زعما عادي، ما جاتش فيه ديك المروره ولا جا عادي، غير معسل، غير التعسيله هذيك صافي. غادي نخلي الطاجين يطيب وغادي ندوز ان شاء الله باش نوجد لي بات في الطبيصيله. كل واحد غادي ندير له الطبيصيله ديالو، نحيدهم عليا حتى هما. بغيت نقول لكم واحد الحاجه بالنسبه للناس اللي كيمشيو بحال هاد البلايص، ما تنساوش انكم تنقيو البلاصه الا نطوا منها، لان البلاصه كتكون مكرفسه. راه ديك البلاصه كيجيو ناس وحدين اخرين كيبغيو يجلسوا فيها من غيركم، يعني لا نطي من شي بلاصه نقيها نظفها كيف لقيتيها. ولا كل واحد الا كنا غاديين بهذه المبادره هذه راه يعني غادي يكون واحد النظام اللي هو زوين. نط من البلاصه نقيها، ماشي نخلي قشور د الليمون، نخلي حاشاكم ليكوش كاين اللي مخليه تما، واخا البلاصه راها زوينه وما تستاهلش انها يوقع فيها بحال هكا، لان راه منتزر كيتجمعوا فيه العائلات وما يعني. حنا ملي مشينا نقيناها، لقينا الصراحه تقال، لقينا تما الحاله ما هي حاله، نقيناها وشطبناها قدينا الارض. ولكن من زعما نصيحه من عندي اللي مشى لشي بلاصه بحال هادي، ساليتي من البلاصه نقيها باش يجي واحد اخر يجلس فيها وهي نقيه، وكذلك حتى هو يجمعها، ونمشيو بهذه الطريقه هذه منظمين ونقيين. المهم هذه نصيحه من عندي نصيحه من وزاره الصحه، نصيحه من عندي، نتمنى ان شاء الله تقبلوها. صافي الطاجين ديالي راه طاب، ودرت من فوق البيض راني تلوبيت واحد تلوبيه كنت صحابني باش تنصور، انا ما كنصور ما والو. ملي مشيت نطلع على التليفون لقيته اصلا خرج من البلاصه ديال الكاميرا. صافي قلت ماشي مشكل، المهم ناخذ لكم واحد الفيديو بحال هكا صغيور تشوفوه. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الطواجين ديالي، نتمنى يعجبكم الفيديو كامل ديال اليوم، يكون خفيف على قلوبكم وتعجبكم الخريجه اللي درتها مع العائله، ونكون حتى انايا خفيفه على قلوبكم، نكون انا احسن من الفيديو. و ما تنساونيش ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، ما تنساونيش من الكومونتيرات الزوينه اللي كتفرحني. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع العائله، والا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تدعموني بالاشتراك. تفرجي في الفيديو يعجبك ما تنساش اللايك، كومونتير قولي انا جديده عندك في القناه وعجبني المحتوى باش نتحفز ونشارك معكم فيديوهات بحال هادو. المهم انا راه شفت بانه كيكون التفاعل بحال هاد الفيديوهات هادو، المهم واخا تفاعل صغير ولكن الحمد لله قانعين، شويه بشويه قطره قطره يحمل الواد ان شاء الله مع الوقت. كيف تنقولوا كيف ديما كنقولها في الفيديوهات عندي، مازال ان شاء الله غادي تكبر العائله وغادي نوصلوا لهدفنا. كيف وصلوا كاع الناس اللي تعذبوا في هذا اللي داخلين لهذا المجال هما اللي غادي يفهموني، حيت هذا الشيء فعلا راه فيه تماره بزاف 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 والله. الا فيه العذاب كنتعذبوا فيه لا من ناحيه المونتاج لا من ناحيه التصوير ولا في كلشي، يعني كتبغي دير غير شي حاجه كتعذب فيها. المهم ما عليناش. غنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامه.